الطنانة، وظاهرة السيلفي نعرفها ونطبقها، لكن ماذا سيحصل لو جمعت الاثنين معا؟ الجواب هو نيكسي، الطائرة الطنانة التي يمكن ارتداؤها. كانت نيكسي مجرد فكرة، وطرح الفيديو الخاص بها قبل فترة على الإنترنت لمستقبل طائرات درون وكيف سيبدو مستقبل التصوير، ولكن يبدو أن إنتل تريد فعلا المضي قدما وتحويل هذا التوجه إلى حقيقة. فحلم كريستوفر كوستوف طالب الدكتوراه والباحث في ستانفورد بات أقرب ليتحقق، وهو خلق طائرة يمكن ارتداؤها مزودة بكاميرا تستطيع الحصول والاحتفاظ على لحظات الحياة من أفضل زاوية ممكنة. الطائرة ذات المراوح الرباعية والتي لا يتجاوز وزنها نحو 100 جرام تعتمد في انطلاقها من اليد على حركة معينة تسمح للطائرة بالتحليق ومن ثم التقاط الفيديو بدقة عالية الوضوح أو صورة مطلوبة والعودة بعد ذلك إلى صاحبها بعد تنفيذ المهمة. وخلال هذه الأثناء يحاول كريستوفر وفريقه توجيه الطائرة بشكل أدق لكي تتعرف على صاحبها وتعود إليه، خصوصاً في الأماكن المزدحمة والتي عادة ما تشكل تحدٍ للأجهزة الآلية التي تتحكم بنفسها. نيكسي فازت بمسابقة إنتل Make It Wearable Challenge، وهي مسابقة تهدف لتحسين مستقبل التقنيات التي يمكن ارتداؤها عبر استخدام تقنياتها، وهذا ما يعني بأنهم حصلوا على دعم قدره $500,000 كجائزة لهم ودعمهم على تنفيذ المشروع. ماذا يعني ذلك؟ هل سيتمكنون فعلا من تحقيق نيكسي والمحافظة على خفة الوزن والتصميم الجذاب، أم أنهم سيفشلون؟ الأيام هي الكفيلة بالرد على السؤال، وهذا